السلام عليكم ورحمة الله وبركاته متتبعينا الأوفياء زبائننا الكرام. بالنسبة للتفريشة تاع 100 mille راهي دخلت بكمية معتبرة، حاجة ما شاء الله. تفريشة بزوج مخايط كيما هكا ب100,000 فقط، فيها بزاف les couleurs، فيها ال grenat، فيها ال bleu nuit، فيها الباج، فيها ال gris، فيها ال blanc cassé، فيها الكرام وفيها الروج. السلعة ما شاء الله، ال matelas تاعها تغطي 30 سنتيم كما راكم تشوفوا بالقطيفة المحفرة، حاجة الله يبارك. 100 mille برك، 100,000 فقط. وبالنسبة لهذه التفريشة، هذه النوعية كما راكم تشوفوا فيها بزاف les couleurs ودخلت فانية منها فاني راهي ب100,000 فقط، تخفيضات في متناول الجميع. عندنا فاني بالنسبة لهذه اللي تجي كامل galaxie les côtés كامل، راهي فاني كاينة ب140,000 فقط. بالنسبة لهذه النوعية تاع 140 فاني راهي كاينة منها فاني، حاجة ما شاء الله كما راكم تشوفوا رانا دايرين فيها تخفيضات في متناول الجميع. ما تنساوش متتبعينا دعمونا بال partage ال maximum، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.